هل تتخيل أن نسيان مفتاح صغير أو انعطاف بالخطأ في شارع قد يؤدي إلى سقوط إمبراطوريات عظيمة أو إنقاذ ملايين البشر؟ إحنا دايما بنعتقد أن الأحداث الكبيرة في التاريخ كانت نتيجة خطط معقدة أو مؤامرات ضخمة، لكن الحقيقة الصادمة أن بعض اللحظات دي شكلت عالمنا، حدثت بسبب أخطاء تافهة جدا. في فيديو النهاردة هعرض لكم 4 أخطاء تبدو بسيطة في وقتها لكن قلبت موازين العالم بالكامل. اربطوا الأحزمة لأن القصة الأولى هتصدمكم. الباب المفتوح وسقوط القسطنطينية. في عام 1453 كانت القسطنطينية اسطنبول هي حاليا تعتبر من أقوى المدن المحصنة في العالم. الإمبراطورية البيزنطية صمدت لقرون طويلة بفضل أسوارها العظيمة التي لا تخترق. الجيش العثماني بقيادة السلطان محمد الفاتح حاصر المدينة الأسابيع دون أن يتمكن من اختراقها بالكامل، لكن وسط الحصار المنيع ده نسي الحراس البيزنطيين إغلاق باب جانبي صغير كان اسمه كيركوبترا. تخيل أسوار عملاقة تحميها جيوش تسقط بسبب باب طرق مفتوح. اكتشف بعض الجنود العثمانيين الباب ده ودخلوا من خلاله ليرفعوا رايتهم على الأسوار، المنظر اللي أثار ذعر في صفوف البيزنطيين واعتقدوا أن المدينة سقطت، اللي خلاهم انهاروا ودفاعاتهم بالكامل سقط. خطأ بشري بسيط أنهى إمبراطورية استمرت لأكثر من 1000 عام. الانعطاف الخاطئ الذي أشعل الحرب العالمية الأولى. في 28 يونيو 1914 نجا الأرشدوكي النمساوي فرانز فرناند من محاولة اغتيال بقنبلة في مدينة سيرافي. المنطق بيقول إنه يهرب من المدينة فورا، مش كده؟ لكنه بدل من ده قرر يزور المصابين في المستشفى. في الطريق السائق ما كانش عارف مسار الشوارع فدخل شارع بالغلط جانبي، اضطر للوقوف فيه ليعود للخلف. من سخرية القدرة العجيبة ان الشارع ده بالذات كان يقف فيه غافرلو برنسيب، احد المتآمرين في محاولة الاغتيال الاولى اللي حصلت له، واللي كان بيقف محبطا بعد فشل الخطة. كان بيشتري شطيرة ليأكل. فجأة وجد الهدف امامه مباشرة وفي سيارة متوقفة، اخرج مسدسه واطلق النار. الانعطاف الخاطئ للسائق لم يقتل الارشدوكي بس، بل كانت الشرارة المباشرة التي اشعلت الحرب العالمية الاولى واودت بحياة الملايين وغيرت خريطة العالم للابد. كل ده بسبب سائق ضل الطريق. لحظة، لو وصلت معايا لهنا فانت اكيد من عشاق التاريخ والقصص الغامضة. ما تضيعش على نفسك القصص الجديدة لانها الاغرب. اشترك في القناة الان وانضم لجيشنا واضغط لايك ونكمل الرحلة. مفتاح التيتانيك المفقود. كلنا نعرف قصة غرق سفينة التيتانيك العظيم، لكن هل تعرف ان سبب الكارثة الحقيقي انه كان في مجرد مفتاح صغير؟ قبل انطلاق الرحلة بايام استبدل الضابط الثاني في السفينة بضابط اخر. الضابط اللي غادر بسبب استعجاله نسي ان يسلم المفاتيح الخزنة هي بتاعة المناظير للضابط الجديد وغادر السفينة والمفتاح في جيبه. بسبب الخطأ ده ما تمكنش المراقبون في اعلى البرج السفينة من استخدام المناظير واضطروا الاعتماد على عينهم المجردة في ليلة شديدة الظلام وبدون ضوء القمر. عندما لمحوا الجبل الجليدي كان الوقت خلاص، كان الوقت فات. الخبراء اليوم بيأكدوا ان لو كان المفتاح ده موجود كانوا اتمكنوا من رصد الجبل الجليدي قبلها بدقايق كافية، وتم انقاذ اكتر من 1500 روح غاصت في اعماق المحيط. بس طبعا قدرة ربنا فوق كل شيء. العفن اللي انقذ ملايين البشر. ثانية واحدة، هو مش كل خطأ بيؤدي الى كارثة، احيانا الاخطاء بتنقذ البشرية. في عام 1928 كان العالم الاسكتلندي الكسندر فليمنج بيجري ابحاثه على انواع خطيرة من البكتيريا، وقبل ما يخرج في اجازة مع عيلته ارتكب خطأ معملي ساذج. نسي أن يغلق وعاء زجاجي يحتوي على البكتيريا وتركه مكشوف بجوار نافذة مفتوحة. لكن عندما عاد من أجازته وجد أن وعاء التلوث بنوع غريب من العفن اللي هو الفطريات. كان على وشك أن يرمي الوعاء في القمامة، لكنه ركز شوية ولاحظ شيء مذهل. العفن قتل ودمر كل البكتيريا المحيطة. بالخطأ البسيط والإهمال غير المقصود أدى لاكتشاف البنسلين، أول وأهم مضاد حيوي في التاريخ، واللي بيقدر انه انقذ حياة اكثر من 200 مليون انسان في الوقت ده. التاريخ دايما بيثبت لنا انه اصغر التفاصيل واتفه الاخطاء ممكن يكون لها تأثير اكبر في حياتنا. قرار في ثانية وانعطاف في شارع او حتى مفتاح ضايع يمكن ان ينهي عالمنا ويبني عالم جديد. شاركوني في التعليقات ايه من الاخطاء صدمك اكتر وتمنيت انه ما يحدث. واذا عجبك الفيديو متنساش تدعمنا باللايك والاشتراك لتشجعنا على تقديم المزيد. اشوفك في فيديو قادم. في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.